عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم اللحظات القرآنية، وهذه الحلقة رقم 833، ونحن في كتاب الزكاة وفي محور إيتاء الزكاة الجانب الأخلاقي. وهذه الحلقة عنوانها الذي يزكي في سبيل الله لا ينتظر شكرا من أحد. رب العزة جل وعلا جعل من صفات المتقي أن يعطي ماله ليتزكى وليطهر به نفسه، وهو لا ينتظر جزاء الشكر من أحد، لأن كل ما يبتغيه هو رضا ربه جل وعلا. لذا سيفوز برضا ربه ولا سوف يرضى، وسيكون مرضيا عنه وسينجو من عذاب النار يوم القيامة. يقول سبحانه وتعالى: وسيجنبها الأتقى. الأتقى مش التقي، أي الأكثر تقوى، الذي يؤتي ماله، يعني يعطي ماله يتزكى، يتطهر ويسمو خلقيا في تعامله مع الناس وفي تعامله مع رب الناس جل وعلا. وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولا سوف يرضى. يعني ما عندوش حد لا يعتقد أن هو بيعطي نعمة لحد ينتظر عليها الجزاء من أحد. هو كل ما يبتغيه هو ابتغاء وجه ربه الأعلى، يبتغي وجه الله سبحانه وتعالى. وربنا يعدوه فيقول ولا سوف يرضى. دي سورة الليل آية 17 إلى 21. أصحاب الجنة درجتان: الدرجة العليا هم الأبرار السابقون المقربون، وهذا يتجلى في موضوع إيتاء الزكاة المالية. أولئك الذين يعطون الزكاة المالية وقد سمت أخلاقهم، يقول سبحانه وتعالى عنهم يوم القيامة: إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. ليه؟ ألك يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. لأنه يعلم أنه لا يعطي هذا المال من ماله هو، إنما يعطي من مال الله الذي آتاه. الله سبحانه وتعالى يعني في اختباره للناس جعل تفاضلا بين الناس في الرزق. هناك غني ربنا اداله أموال يختبره، وهناك فقير ربنا سبحانه وتعالى قدر عليه رزقه يختبره. فأنت معك مال أعطاه الله لك، هل ستقوم بواجب المال؟ إذا قمت بواجب المال وزكيت مالك وقدمته فأنت تعلم أن هذا المال هو مال الله. وحين تعطي المستحق فإنك تعطيه حقه. المستحق له حق وأنت تعطيه هذا الحق، بس كل موضوع أن ربنا جعل حقه عندك في جيبك. فبالتالي لما تعطيه حقه لا تنتظر هنا أقول لك شكرا أنك بتديله حق. أنت تعطي حقه وتبتغي رضوان الله جل وعلا، تبتغي أن يمن الله جل وعلا عليك بالجنة وأن تكون من الأبرار. ربنا سبحانه وتعالى يقول: وآتوه من مال الله الذي آتاكم. من مال الله الذي آتاكم، ده مال ربنا. وقال سبحانه وتعالى في سورة الحديد الآية 7: آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا ما جعلكم مستخلفين فيه فالذين منكم وأنفقوا لهم أجر كبير. قبلك مستخلفين فيه، يا ربنا هو الذي جعلك استخلفك على هذا المال. يعني هو مش مالك، ده ربنا هو اللي خولك فيه، فأنت مخول فيه. ما انتش مالك له، لأنه هو بيجي لك وانت عايش شوية وممكن يسيبك، لكن في النهاية برضو انت هتسيبه كله، فأنت مخول فيه لوقت في حياتك. فإذا قمت بحقه لا تبتغي ممن تعطيه حقه من المستحقين، لا تنتظر منه جزاء ولا شكورا.
إنما تقدم الشكر لله جل وعلا أن جعلك اليد العليا التي تعطي. ربنا سبحانه وتعالى يقول: هو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده. يعني يوم ما يجي لك تثمر الجنة اللي انت زرعها تعطي الحق من هذا، لأن الله سبحانه وتعالى هو الذي أنشأ لك هذه الجنات. أنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟ ربنا هو الذي هو يزرع لك، هو الذي ينبت الحب لك، هو الذي ينعم عليك. أنت تعطي حقه الواجب عليك يوم حصاده مباشرة، مش تنتظر حتى يحول الحول. وربنا سبحانه وتعالى قال: وآتِ القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا، الآية 26 من سورة الإسراء. وقال: فآتِ ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل، الآية 38 من سورة الروم. هذه حقوق. حين تدرك أن المستحقين من الفقراء والمساكين والوالدين والأقربين إلى أبناء السبيل واليتامى اللي هم المستحقون وسنتعرض لهم فيما بعد بالتفصيل، حين تدرك أن لهم حقوقا عندك، فأنت حين تعطيهم حقهم أو تعطيهم حقوقهم فلا تنتظر منهم شكرا ولا جزاء. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم من لحظات قرآنية في قناة أهل القرآن في موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.